ما شاء الله ما شاء الله. يفحو يجير نفحكي اسم مرة يصفار حيث ربي. الحمد لله يصفار حيث ربي. الحمد لله يا ربي هاي يجير على مزري. الحمد لله يا ربي هاي يجير على مزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقان يجنو مشان ذي الأمنية نشان يودان. أحبابي الكرام، نهارا وبعد صبر طويل تبعثنا إن شاء الله حمان السن أمشانا إلي تجي غرخو ويثيران ذويثي يزدهجن ذويثي يقين ذمان يزديكا إن شاء الله تعالى. تبعثنا ذي فيديويا لأن نهارا ديج نظام قران أكين غزام المفاجأة تمقرانين بإذن الله. السلام عليكم. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. أيشير ذو مثناغ مرفع خير. أيشير ذو مثناغ مرفع خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما مش تسنم تغن خوعد ذي ثداتني نجديد بإذن الله عز وجل. رخو أقان غذانيتا رخو إن شاء الله تعالى نزدغوش مثلا سميرة يتغي عانا سنين وسنين طويلة. ثم ذميثنا صلاح الدين ذي السيثنا ستيت نتحنجيري إن شاء الله قاين زام إن شاء الله تعالى. رخو بإذن الله ننطلق إن شاء الله تعالى. أنا أنزار سميرة ماني غتزدغ إن شاء الله اللي ثدات جديد. نتمنى إن شاء الله هذا استعجب وذا تعجب راين الشين إن شاء الله ونشين قال الأسباب ربي يوفق إن شاء الله تعالى. أيها المحسنون الطيبون أكني ويحفظ سيدة ربي العالمين نبراكني وبعد الله سبحانه وتعالى نشين وانصفار رحد. ولكن نمون حقا نقفوس كفوس حقا نرو جميع حقا. لذلك يحقق سيدة ربي العالمين يجن أمنية ديج الحلم تغاث شبه مستحيل دي حقق بالنسبة إلى عقل البشرية الضعيف. رخو أنا ننطلق إن شاء الله تعالى زغبارة نغزي تشابولاثا يدين جا إن شاء الله تعالى. أريج نتداث نغني إن شاء الله تعالى. تمنى دارك تعجب مرة. بسم الله. الحمد لله يا ربي هاي يجري على مزري. الحمد لله يا ربي هاي يجري على مزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. الحمد لله يا ربي أيشري على مزري. والله لا يزرع من تغاوى يزري.
شاء الله ذي انتهى المعاناة من الأخت سميرة 7 يجيرن كان دوا إن شاء الله غيبل عن الخو بإذن الله تشابولتا ذي انتهى سنين إمتون سنين إمتون العذاب ذي المعاناة المأساة أكسب يجيرن إن شاء الله بفضل الله ثم منكم أن بالله كان دوا إن شاء الله تعالى ونتمنى إن شاء الله تعالى بإذن الله هذا يسبل عن مر الهموم الناس إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيشير ذو مثناه مرفع خير يوم أيشير ذو مثناه مرفع خير يوم من داسي غي وقعا الشلاك سنيري من داسي غي وقعا الشلاك سنيري الحمد لله يا ربي لا يمشي على مسري الحمد لله يا ربي لا يمشي على مسري والله لا يصرع من جوع ويصري فاح يا يجير أي صفاحي شربي فاح يا يجير أي صفاحي شربي مرة وشيعونا أديريق النبي مرة وشيعونا أديريق النبي ما شاء الله ما شاء بسم الله بسم الله بسم الله ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك سميرة بسم الله بسم الله أحبابي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سميرة تبدا راح تدات إن شاء الله تعالى تمثلنا أتزام تدات من سيوقعان يتمثلنا سميرة أنا بدا زي سودي إن شاء الله تعالى يلا بسم الله. زعما بسم الله. جيت اسافر جيت كل واحد ناحية ايش سؤال حاجة في الحال وصلت كل ما ما زلنا جالسين نتابع بس ما عرفتش الأخت سميرة هذه راه كوزينة ديالك دابا العيشة اللي كنتي كتعيشي قبل نساها يعني من اليوم بداي حياة جديدة إن شاء الله التفاؤل والأمان والسعادة مع ولادك إن شاء الله. هذه اللي قدروا بعد الله سبحانه وتعالى المحسنين باش يحققوا هذه الأمنية إن شاء الله فجزاهم الله خيرا. هذه الثلاجة ديالك هذه يعني سبحان الله هذه راه الثلاجة ديالك فيه يعني اشنو بغيتي دير؟ مش هاد الكوزينة دابا شفناها دابا نطلعوا ونبدا نشوفوا الدار ان شاء الله. غيدخلوا بها جوج
ما شاء الله. أكثر من تشلح. الله أكبر. اللهم اغفر في صالح الدين. جيب صالح الدين. هاد الدار ديالك. هكا صاحبي هكا. أبورا المحسنين بعد الله سبحانه وتعالى. الله وفق المحسنين باش يحققوا هذه الأمنية بعد يعني هذا النداء اللي كنا درنا باش نظهروا مع هذه الأخت سميرة ديال 7 الأيتام ديالها، ولكن الله سبحانه وتعالى حقق هذه الأمنية لأن فالله كبيرا علينا. لذلك إن شاء الله تعالى اليوم أرى مهم نتفاجئوا كاملين. أرى كاينة مفاجآت أخرى إن شاء الله. سميرة تفضلي معنا باش تشوفي الصالون ديالك إن شاء الله. واسمحوا لي راني ما كنعرفش العربية بزاف ولكن نتفاهموا إن شاء الله. الصالون ديالك هذا هو الصالون اللي كنت كتحلمي يعني كتمنى، ولكن الله سبحانه وتعالى وفق المحسنين ديما كنقولها باش يديروا لك هذه المفاجأة إن شاء الله. هذا هو الصالون ديالك إن شاء الله تعالى. واخا بسم الله باش نبداو به رجل هو كامل. حلو صافي بسم الله. إذا تسديد دروج من بعد يلا ها صابون شفتيه دابا نشوفوا الفيديو. هادي البيت ديال جوج البنات ديالك. احبابي الكرام حنا درنا ليها من كل البيت حيت هي عندها 6 ديال البنات وواحد صغيور. هاد اللي سميتو صالح درناه معاه في البيت ديالها الخاصه غنشوفوها من بعد. اما هاد البيوت درنا جوج البنات و يعني في البيت جوج قامات ان شاء الله. تبعوا لينا باش تشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله. بالنسبه لهذا البيت اخويا محمد ديال من؟ هذا البيت هذه ديال من؟ هذا البيت ديال سكينه. دابا غنشوفوا حوايج اخرين ان شاء الله. يلا تفضلي معنا. هذه بيت اخرى ديال هذه ديال جوج البنات اخرين. هذا البيت ديال جوج البنات اخرين. دابا غنشوفوا رخوم النظام يجي البيت النهار يعاود ان شاء الله. خلينا تقيم البيت طبقرا. يلا بسم الله. اش من كتحلم هذا الحقيقه. قالت لي دابا واش راني كنحلم؟ قلت لها هذه ماشي حلمه حيت حنا الا كنحلموا غنفيقوا ما كنلقاو والو، ولكن هذه حقيقه وليست خيال. وكنتمنى الله سبحانه وتعالى يجازيكم ايها المحسنين. هذه بيت اخرى. يلا اجي دابا. المهم راه كاين واحد الدوش هنايا. دابا احبابي الكرام غنوريو لسميرة البيت ديالها، وهي البيت ديال الرئيسة ديال البيت ان شاء الله تعالى. تفضلوا معنا جميع ان شاء الله باش نشوفوا هذا البيت ان شاء الله. هذه البيت ديال سميرة خاصة. هذه ديالك خاصة. هذه ديالك خاصة. هذه ديالك وديال ولدك صلاح الدين. كم هو الفرج جاكم الفرج ولله الحمد. اللهم لك الحمد يا كل اللي بغى شي حاجه يلقاها يا سيدي ربي تهدي حياتي يا ربي جعلني والله العلي العظيم
أحبابي الكرام أين ديت سلام كورة مشان والله العلي العظيم يعليك غاد السنم مين تكيم أين عونا وتماثنغ سميرة تدرستني غطاس والله يعليك غاد السنم مين تكيم الأسرة يا ظرف راحتي تسيف مخل الأسرة يا ذي حنجاني مزيانا يتوغا يقضعن رايا زي الحياة ولكن نهارا قد تعلم المزري راني اثنين توغا كي ديال الأخت سميرة قسما بالله قرايي ما طاجير من تقر ولكن قاغت قشن ديال الحقيقة لأن نشين السن أن أيثمتني غدايس نرخا فجزاكم الله خيرا ذوامي قال الحب الخير الحقيقي الحب نتمواطن ديال الفقراء ديال سيزدغن فكنو يحفظ الله سبحانه وتعالى مرة يلوم إن شاء الله قيمج المفاجأة يوحنجا ثالثا ذيج المفاجأة ذيج الهدية نقيت مثلا صلاح الدين تغيتمنى رانتا ديس مزرين غادي يرا غادي كلشي لذلك ان شاء الله تعالى اتنازم المفاجأة يا انزا من دايس ان شاء الله تعالى أحبابي الكرام هنا قضية جيران ولين غيصفار حنا ونصبح صدار في العالم الشين ما استطعنا أكيوان قنفوس كفوس حنجم كرة الدار أذايس نكشن حاجة سبحانك إن شاء الله أشناو إيو جيران ما مش نمر لكن يحفظ سيد ربي غادي يحفظ سيد ربي مرة ولي يجتهد لكن غيكشن حاجة دانيتاتي نهار غادي يجي العيد دام قران غاو مرة أين صباحا إيو جيران إن شاء الله غادي يحفظ سيد ربي ثم في الوطن غادي يحفظ سيد ربي الفقراء مرة أحبابي الكرام رخو مني قيمة غنزار دوتشا يعني دوتشا توا غاسيج المعاناة بدا الفقير غاس مشكل دي دوتشا توا غاس يجي المعاناة تم قراني دي دوتشا نهار نزار دوتشا يسي خلقا يمتش مثلا سميرة تفضل يا الله أحبابي الكرام إلى زمان يحمل أما يحمل يحكمل خدام أم تكمل يعني بوسيتويا يحكم خدام أم تكمل هاد البوسيتو ديال الماء راك يعني تداخل تكمل يحكم خاص بمعنى تداخل تكمل غاما من يحمل غاد الشعب غادي يدير أمل يحمل هذا زيد سميرة هذا يعني كلشي يسقط مرة يعني حمال راه المشتاق راه الخريف ان شاء الله تعالى دي باش الاخ ومثلا صلاح الدين اللي يكسب السلام عليكم هذه تتسكر سميرة غازدتنا يتسغوير غازدة يمشانا غاس يجي تسكر نرجعو غاس تسكر داني تتير ما يسمى قاعد سمير طلع يا سمير سميرة واحد سويد طلع تفتح عليك عندك واحد ربي كريم عظيم اللهم بارك أحبابي الكرام ما مشت وران ذا غاستسقى ثم غاستسقى نغني سوى الداي مشت وران ولله الحمد يجمع ذا مقران أكنو يحفظ سيد رب العالمين سميرة قد كثار سوطس إني نخشى الكلمة الله يجعل عملهم لله ودار من غادي كنشكر الله سبحانه وتعالى اولا وكنشكر كامل اللي ساهموا في هذا الخير وكامل اللي فرحوني بهذه الدار هذه ما نكذبش عليك ماشي غير فرحانه بزاف لا انا ولا ولادي الله سبحانه وتعالى كاع اللي دار شي خير وكاع اللي صدق شي حاجه وكاع اللي كيتمنى شي حاجه ان شاء الله غيلقاها بالاذن ديال الله سبحانه وتعالى لا اله الا الله محمد رسول الله. أحبتي في الله سميرة توسكن أيتما ثمز جروبات أن يحفظ سيد ربي توسكن ناس دمكوريج من دي السك
زي مجلس قان زي أروض يعني أروض الحوايج مهم منايا تغيوض إساميرا الشان حوايج النغني عاد يوضل أقين غاس لتداك نسيو داستن أقين غاس لتداك. أحبابي الكرام الخوض قيميج المفاجأة لأن سميرا الخو نقاس تداك طبعا خميقا نقاس أي نشي السبب ولكن كنوي كين نشي وانكي والو وغاسمين غي لا بوي عمان ولا مراد ولا سمير ولا عثمان ولا حكيم نشي مجرد نسكوض تبرت يوذان إريال نتخان غيوذان هذا مش نفوس أي النيو ونخص إلا الخير فهو ما التوفيق زي سيد رب العالمين. ولكن أحبابي الكرام الأخت سميرة نهارا ما مشت ولا يفجر السيد ربي كثدة عظيمة ما مش تزريد نشوى تنوير ولكن لأول مرة نتقل العملاء وهو ثلاث بروميال أمريكان ونريستيس غراند الصالون دي ستورو ولكن غصب عن تارونس ذو التمنية تيوشفا وشا لابد وخلق الحمد لله زي نتاس يجي يجمعون الثمانية تيجي البركة الثمانية الحمد لله تنقرا أخت غاز دير بالكم ولكن تيوشفا وشا ما تشرح يود ما تسبالي لا ما يمي لا ودي خصها شن الوسيله يغات الشهريه. لذلك بعد الله سبحانه وتعالى الجمعيه حق اليتيم والضعيف تغات اقل من خارطين الناس انت يحفظ سيدي ربي يحفظ سيدي ربي يا زنتي مغارين نستطيع نكاسج المفاجاه يلا اتزامنا مش تلقى المفاجاه اذا سنتسوجد هي اخت سميره هذا الشهر من الزيت ان شاء الله. أحبابي الكرام تدري المفاجأة كي تغنترجم مرة بعد مرة من الزرير الأخت سميرة تفضل كيدير أتزاد المفاجأة يوقع لنا سميرة. أسمح كيما كيس أسمح محمد زيد عاون زيد زين جيبوه زيد حتى هو ثواني راك حاكم ثواني صافي تفهم سيد ولادها ليش واسو هنا ما شاء الله تا ديجا تحانت و ثاني تا ديجا اللهم بارك أحبابي الكرام أحبابي الكرام مشت ورام تدري المفاجأة إذا سنقاوتش مثلا مجلس قال سميرة وهو مفاجأة تغط عبارة عن يعني حالة مواد غذائية تغط إجنحاش تنقرنت سيدي ربي العالمين غيوفقنا تغط السبب نشقوات اللي بغو يسمعون أنا نقارد إذا بعض يسمعون يجتهدنا كي نغسوا الطاس يحفظ سيدي ربي العالمين مرة المحسنين بدون استثناء. الأخت سميرة ثاني تقطحانت هتشد هتسواد إن شاء الله الزيسة ديالي دار رزق نتاع ونم إن شاء الله هذه دار رزق نتاع ونم إن شاء الله تعالى. ولكن لابد تزيد نصيحة غا ما تكشدا ماوز غا ما تكشدا ماوز انا ندي عليك واحد باكيت ثاني تد النصيحة ملي غتويك تكشدا ماوز عندهم تتكسر واحد جنب الحش مرة إن شاء الله. ولكن حقا نيشان بلا ماوز ما داكشي تيروح. المهم ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام مرة من نظرة مرة المفاجأة اللي وقعت تزد النهاية ولكن كانت نهاية جميلة كانت نهاية رائعة كانت نهاية لا توصف. يعني من تواتسوادي الخيال وها قاخم شنو حنجانة تنغاث وين مازال عندي غسنن أن من هي الحقيقة والجبوب الخيال. ولكن نشينا باش نلقى الاسباب ولكن التوفيق الزيو كنيو تشكا غطسني وذان يتوغاد السبب ديما انايا قد غادي بعضهم يسمعون ولكن سبحان الله قد غادي تغيرني اسني قص الحال لان العقل يقاشنا وميموريا خمهنا في عما لابد النقصان. وتشكا اولا السي احمد غادي يحفظ سيدي ربي العالمين زي بيجيك الاخ احمد وتشكال عاود السي فؤاد تقول لي ما غادي نواصل ربي العالمين السي نور الدين عاود تقول لي ما غادي نواصل ربي السي مصطفى زي هولندا غادي يحفظ الله تعالى السي محمد زي تمسامان محمد تمسامان ام دوكر
مجلس كان الفؤاد اللي يحفظ الله تعالى هذا سيقاب البركه ان شاء الله، وتشكر الاخت لويزا، ثم تشكر الاخت عيشه بوك، ثم سكينه الاخت سكينه، ثم الحاجه زينب تحفظ صدى رب العالمين، الاخت ملكه اتينوا صدى رب العالمين. تشكر عاود الاخت نبيله ازارتون دي فيسبوك تحفظ ربي. الشباب من الرياضه زهورندا قاسني يحفظ صدى ربي مسكوليمان، راني يحفظ صدى ربي غاسني يجي الجمعيه راني ثني موينات نار الرياضه راني ثني تبسمون تيجي البركه الثمانيه كيد دي ثلاثه. الاخت صباح تحفظ صدى ربي هذا سيكابي البركه انت تيراج الدور ضم قران ذي منايا ان شاء الله تعالى تبغى وجمين دوم غيرنا. الاخت صباح زي بلجيك كيج نحش يعني عظيمه. ذي الاخت عاود كوثر، ذي الاخت ناديه زي بلجيك المنخرطه المعروفه اكينه تحفظ صدى ربي. الاخت ناديه راه انت غاسي الدور ضم قران حنجات نسبين يعني منايا يتوغا بنات. الاخ ميمون يحفظ صدى رب العالمين. المدني يحفظ صدى رب الاخ محمد المدني. الاخ ميمون مهم بقدرته ذني جنيسم اسمه وزماتي ذا لانه يقارش وذي التلاشى بل يقارش مالاتي ذا ذايد وذي يتسنشا لانه ولي تيغسل يجير في الناس ذي السيتر نقراو اكنو يحفظ صدى ربي. جزاكم الله خيرا. ما عليك يعني مرة غنقيم كفوس والله لا ما نقدم شان حاجة يعني تنقرا تصبح ذي الوطن الحبيب. أحبكم في الله. ما ننتوخشان يجل ودوم تسيمي حق مروا ذي يسامحهم لأن تتغطس. أحبكم في الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخ المستشار للجمعية حقيقة وضعيف هذه قدمنا أنت انفتح وليت نفتح نتلقى ثم نفتح نتحانت نفتح الكراج يعني الخو تبدا تصرف غيس الشيء المهم لنا نكمل الساسه نفتح وغير الا ان كثوا يتصل حاجه توصلنا مره المحسنين كان كاين الدعاء وكان كاين الدعاء ان شاء الله تعالى دي السجود من حنجة رب العالمين أين يوفق. أحبكم في الله ونبداو معنا نشمل يقوى جيبوين وحده يعني أستيني قاب بوي عمر محمد وها يعني كيف قال تقيمنش وزربو مانيا مرة ولكن دين الأسود. لذلك قال شكرا للأسود مرة يتسن إسحاب الجمعية الأعضاء كيدير مرة قال سنة يحفظ الله تعالى لأن وزما يجن حاجة الأقسام العوض يجن حاجة وزما أتنك وحدنا ولكن الإخوان كاين مرة نبدا قانون خرخار إن شاء الله تعالى. أما المنخرطين كاين فأقينا وان كاميرا صوت ولكن وزما تبان البوك يخفنسن نكوريج الملكة. السلام عليكم.